انا وامي بقلبه دغري، ولك نحن ماشيين عادي عادي ماشيين. كان هو الروح تبع جسدي، يعني أنا هلأ جسد بلا روح. الدنيا أهم على القلب صدقيني. موتة علي فيقتنا، كنت معتبر حالي إنه أنا بيو، بس من بعد ما مات علي لقيت علي إنه هو كان بيي وأنا كنت ابنه. وأنا بعتز إنه ابني كشهيد، وبعتز إنه ابن المؤسسة، مؤسسة الجديد، ونحن فخورين بالمؤسسة، وقدمنا يمكن غيرنا ما قدموا أو قدمنا مثل غيرنا، ومستعدين نقدم أكثر من هيك. نحن تركنا التحقيق للدولة اللبنانية إنه تحقق وتوصل إلى يوما ما لمن الفاعل بقتل علي. فمع الأسف إنه الدولة اللبنانية وصلت على مطرح إنه اتهمت سوريا ووقفت، ما كملت ولا بعت ورانا إنه تفضل تحقيق وصل هون، هذا ملفك هذا كذا، ففيك تتابع أو شوف كيف بدك تتابع، أو هن المفروض يتابعوا عني. بعتبره على الحاج، ووصينا ناس يحجوا لعلي كمان. هلا هي رايحة مبسوطة إنه منه بتدعي له.